الامر يتعلق فقط بالخطاب المكتوب السياسي المباشر. فقط اريد توضيح، واظن ان انتم اهل اللغه تفرقون ما بين الخطاب كما يفعله الصحفيون وكما ترونه انتم، حيث ان الخطاب يخترق كل الاجناس. فاتمنى ان يكون هناك توضيح، بما انكم اشتغلتم حتى على الادب وغير ذلك وما فيه من امور سياسيه، وقد اشرتم الى رساله الصباح. النقطه الثانيه اشرتم الى قضيه انفا إلقاء انفا وطريقه توزيع الجالسين، وقلتم ربما روسفلت تعمد ذلك التوزيع حتى لا يسمع بوغون ما قال، وكان يتساءل اي لغه خاطب المغاربه. اذا كان اللغه الانجليزيه فهذا يحتاج الى مترجم، واذا فقد افتضح الامر. النقطه الثالثه فقط أتساءل، النقطه الثالثه ما هي معايير تخصيص خطاب معين بكونه خطاب وطني؟ بمعنى إلى أي حد الوطنية هي حدية ما بين الوطنية والوطنية، أم أن الوطنية هي أيضا درجات؟ وهنا طبعا يمكنكم أن تتفاعلوا مع روح الأستاذ الدفاري فيما يخص أنواع السلفية بما فيها وطنية الحجبري إلى آخره. النقطة الرابعة وما قبل الأخيرة، تحدثتم على ان وطنيه الخطاب ما بعد 1930 ويمكن ان يتم توصيفه بانه خطاب استقلالي، مع العلم على انه المطالب بالاستقلال لم تكن الا في مرحله متاخره عن التاريخ. فالى حدود 34 هناك مطالب اصلاحات، 36 مطالب اصلاحيه مستعجله. طبعا تزامنت مع وصول الجبهه الشعبيه في فرنسا الى السلطه، ثم طبعا الخطاب في منطقة الحماية الفرنسية بين المزدوجتين لم يبرز إلا بعد المحطات التي ذكرها الأستاذ الدردالي: 1940 هزيمة فرنسا، 41 المنطقة الأطلنطي وحق الشعوب في تقرير المصير، 42 نزول قوات الحلفاء في شمال إفريقيا، بريطانيا في بعض المدن الجزائرية، وأمريكا في قنيطرة وآسيا والدار البيضاء، ثم 43 لقاء أنفا بانتزاع وعد، ثم طبعا 44 وثيقتي الاستقلال لمنطقة الحماية 11 يناير 13 يناير. إذا تساؤل: لماذا توصيف هذه الحركة منذ 1930 بأنها استقلالية رغم أنها في البداية لم تكن تطالب بالاستقلال؟ وهذا ينقلني إلى النقطة الخامسة والأخيرة: تمثل الاستقلال عند الحركة الوطنية بين المزدوجتين، مع العلم أنكم أشرتم إلى ما ورد في وثيقة الاستقلال، وأن يساعدنا جلالة الملك على إنجاز الإصلاحات. استقلال الإصلاحات علامة استفهام، خصوصا بهذا أختم أن البيان بين مزدوجات الاستقلال الذي وقع في 2 مارس 1956، وأنا هنا أعتمد على ما قرأته مباشرة في عدد 3 مارس جريدة السعادة، ترجمته في جريدة السعادة 3 مارس: الترابطات وليس الاستقلال. إذا هذه كلها أشياء تحتاج إلى توضيح، وشكرا جزيلا. شكرا اولا على العرض الذي قدمنا لنا وفيه استمعت بعقلي اهتمام كبير، وبالطبع انا اوافق الاستاذ الدفاري لانه كنا ننتظر ان يكون العرض ينصب اكثر على تحليل الانسان اكثر من قصه الوقائع التاريخيه، لان الوقائع التاريخيه تقريبا نعرفها جل. ليس لي تساؤلات عديدة وكبيرة، ولكن فقط عندي طلب على التوضيح فيما يتعلق أولا بمفهوم الخطاب بالمعنى العصري. في البداية أشرتم أن الخطاب بالمفهوم العصري له شروط، ومن فهمنا للشروط أن الخطاب الذي هي يمكن نعتبر بالخطاب العصري أو بالمعنى العصري هو الخطاب الذي يقوم ينشأ في الدولة اليونانية، لكن في نفس الوقت تحدثون عن الخطاب عند الموسوليني عند فرانكو، والخطاب حتى في الخطاب الحركة الوطنية أو الخطاب الوطني لم يكن فيه
الاطار الليبرالي الذي سميتموه رغم ذلك بالخطاب السياسي. أريد أنك توضح فقط يعني هل الخطاب السياسي كما اعتنقتموه بالنسبة للمغرب قبل 30 ومن بعد 30 هل هو خطاب سياسي من نوع آخر ناقص إلى آخره؟ يعني ما المفهوم؟ هذه من ناحية. من ناحية أخرى عندي فقط أيضا تساؤل حول ما ذكرتم فيما يتعلق بصحة الحسن الوزيري من الحركة العمل الوطني، وقلتم بأنه في الواقع كانت خطوة لها بعد آخر وهو الخوف من التطورية الحزبية الوحيدة أو حزب الحزب الوحيد. لا أعرف هل هذا قراءة بعدية لما حصل، قراءة على واقعة وقعت من قبل، وما سيحصل فيما بعد هو الذي أضاء أو أعطى المعنى أو كان هناك نية فعلا، أو كان عند محمد الحسن الوزيري هذا الهاجس حقيقة هو ما الخطاب أو ما هو السند لذلك فقط. هذا ما أضعه كأسئلة. الاسم ديالي عبد الوهاب معلمي، أستاذ عبد الوهاب معلمي. شكرا للاستاذ المحاضر السي محمد الكريم، وشكرا للاخ الاستاذ الدكتور محمد البدري الذي يدير هذه الندوه. كنت اتصور في هذا الندوه تطور الخطاب السياسي الحركه الوطنيه، كنت اتصوره على ان الاستاذ المحاضر سيقوم بتفتيت نصوص لمجموعه من الشخصيات الحركه الوطنيه. هذا التفتيت او تحليل الخطاب حسب المعايير التي يضعها الامريكي هاريس للخطاب السياسي، مثلا هل من حيث الجمل القصيره، اللغه المستعمله، الادوات المستعمله، مثلا واش كيستعمل مثلا الفعل المفعول به الى اخره، واش هذا الخطاب عنده صدقيه ما عنده صدقيه، واش نفوري واش ديماغوجي الى اخره. هذا هو اللي كنت كنتصور من قراءه من الخطاب السياسي للحركه الوطنيه للاستاذ، وكنت جد شغوف ان يفكك البنيات لأنه متخصص لسنيا وهذا ولكن كنشكر الاستاذ على هذا المهم على العرض اللي كان قيم جدا فعلا. سؤال اخر لما فهمه الذي اسس مجله او جريده او صحيفه المغرب في فرنسا هو شكل فرسان هو الذي اسسها وكلف احفاد كارل ماركس بادارتها، وكانت هذه الجريده هي قبله لجميع المغاربه الذين يدرسون في فرنسا انهم يكتبون بهذه المجله. وشكرا. أشكر أساتذتي الأستاذ الدكتور محمد البدري والأستاذ محمد الفاجي على هذا العرض القيم والذي يبعث استفسارات. أبدأها أولا بالعنوان: تطور الخطاب السياسي للحركة الوطنية. نفهم منه أن الخطاب السياسي ساهم في تطوير الحركة الوطنية. يعني ماذا تقصدون في الكلمة الأولى تطور؟ هل تطور نحو الإيجابي أم تطور نحو السلبي؟ أم هناك تغيير؟ يعني كيف يطور الخطاب منعدم، الخطاب الذي تكلم عنه الأستاذ منعدم، يعني لم يكن خطاب سياسي واضح وطور الحركة الوطنية. السؤال الثاني: هل كان السلطان محمد بن يوسف وطنيا؟ متى ظهرت وطنيته؟ هل كان بالفعل وطني؟ ولماذا إذا تأخرت وطنيته، ولماذا إذا كان غير وطني؟ والسؤال الثالث: ألا تعتبر قضية تقديم الوثيقة من قبل
الوطني هي خطأ سياسي. يعني طالبوا بالاستقلال ولم يرغموا، لم يجبروا الاستقلال، يطالبوا بالاستقلال الفوري. يعني هم لهم الحق في الاستقلال. لماذا طالبوا وكانت مطالبتهم كما قال الاستاذ يعني الطلب والرغبه والالتماس سنين. السؤال الاخير وهو هل يمكن ان نتكلم عن وثيقه الاستقلال ام وثائق؟ هل كانت هناك وثائق ام وثيقه واحده؟ وشكرا. السلام عليكم. محمد عاطف. السؤال الأول: إذا كان السيد محمد حسن الغزالي يطالب بإصلاحات في الأول، سؤالي هو: إذا طبقت فرنسا الإصلاحات في الثلاثينيات من القرن الماضي، هل كان سيوافق على بقاء فرنسا في المغرب أم سيطالب بمرحلة أخرى بتطوير الإصلاحات أو الاستقلال العادي؟ السؤال الثاني: السيد الغزالي خلال المسار ديالو من البدايه حتى النهايه مر مجموعه من الصراعات، صراعات مع الوطنيين، صراعات مع فرنسا، صراعات. ما بسبب الصراعات؟ خصوصا اهم صراع مر به السي حسن الغزالي هو مع الفاسق. سبب الصراع هل كان بسبب التكوين، بسبب الاصول، ام بسبب البرنامج السياسي لكل فرد منهم؟ وهذا الصراع اذا لاحظنا انه دائما خصوصا مع الفاسق كان ينتهي بان الكتله والمناضلين كانوا يميلون نوعا ما الى الفاسق، ودائما كتله الغزالي كانت نوعا ما قليله. والسي حسن الغزالي خلال النضال ديالو المسار ديالو دائما كان يطالب بالديمقراطيه، ودائما قلنا انه فضل الديمقراطيه قبل الاستقلال، وحتى ان الصحيفه ديالو كان فوق ديالها البلوطي ديالها الشورى، مبروك الشورى بينهم. هل السي الغزالي كان ديمقراطيا بما انه استمر في قياده هذا الحزب وهذه الكتله وهذه الصحيفه طيله حياته؟ هل كان يمارس الديمقراطيه الداخليه؟ سؤالي الموالي هو بالنسبه للاستقلال. مجموعه من الوثائق ديال السي حسن الغزالي لم يحدد المجال الجغرافي الذي يطالب باستقلاله. يطالب باستقلال فقط منطقه الحمايه، ام المنطقه التي خاضعه للاستعمار الاسباني في الجنوب، استعمار مباشر، ام الصحراء الشرقيه؟ اي مغرب كان يطالب به، في حين ان بالنسبه لعندنا الفاسي كنا نعرف ان المجال الذي يطالب به يستمر حتى نهر السنغال. ثم السؤال الاخر: بالنسبه للسي حسن الغزالي كان ديمقراطي كما قلنا، وكان يطالب باصلاحات حتى في علاقته مع القصر، لكن هذه الاصلاحات لم تطبق طيله حياته حتى وفاته. لكن لاحظنا انه شارك في معظم المؤسسات التي كان يكونها القصر، كان عضو في البرلمان، وكان الى متى كان ديمقراطيا ويشارك في مؤسسات نوعا ما غير ديمقراطيه. وشكرا. السلام عليكم. اشكر الاستاذ الكريم واشكر الحضور الكريم. بالنسبه لي عندي سؤال واحد، وهو بالنسبه للنظام السياسي الذي كان قائما في تلك الفتره، كيف ساهم في تطور الخطاب السياسي للحركه الوطنيه؟ هل كان عاملا ايجابيا ام عاملا سلبيا؟ وشكرا. إذا نعطيو الكلمة للأستاذ الكريم. شكرا. أستاذ تقي نجيب، أستاذ باحث، أنا سعيد بالحضور في هذه الأمسية المباركة، وسعيد لأتعرف على الأستاذ الذي أعاينه كثيرا في الكلية، ولكن لم أعلم بأنه هو السي محمد البكري الذي يتكرر ذكره كثيرا على صفحات مجلة الثقافة الجديدة التي نشطت في السبعينيات كما ذكر الأستاذ الزميل محمد الدفاعي. لدي ملاحظتان ولهما وفيها أشاطر باقي الإخوان في كوني عندما سمعت العنوان ديال
المحاضرة قلت في الأمر جدة، وهي أول مرة غنحضر ندوة اللي ما فيهاش وقائع بقدر ما يكون فيها تحليل خطاب، بحكم أن لدينا نقص كأساتذة التاريخ في الجانب لتحليل المضمون إلى آخره. وكنت أنتظر كما انتظر الكثير أن يتم فيها التركيز على النصوص وتحليل المضامين، ولكن لدي فقط واحد سؤال بسيط: هل يمكن الحديث في الخطاب السياسي للحركة الوطنية، وبالضبط الخطاب السياسي لحزب الاستقلال، عن طابع انتهازي لحزب الاستقلال؟ كيف ذلك؟ معروف أن حزب الاستقلال في نهاية الأربعينيات وبداية الخمسينيات وقبل أن يمنع صار يتقمص خطابا يكاد أن يكون اشتراكيا، بحكم الحضور القوي الذي صار للعمال وللفقراء داخل في إطارها، وبالأخص عندما نرجع إلى جريدة العالم في صفحاتها التي كانت تخصصها لمشاكل العمال، وبالأخص لما نرجع إلى جريدة الاستقلال نلاحظ أن حزب الاستقلال يكاد أن يتحول إلى حزب شيوعي. فهل يمكن الحديث على أن حزب وأن حركة كان عنده واحد الطابع فيها ديال الانتهاز؟ شكرا. المسألة الأولى التي ملاحظة مهمة فعلا لما رأيت مجموعة من الشباب، أنا تعاملت مع 4 وغيرتي استراتيجية. نعم، لكن كتبته هادشي اللي بالك، هادشي ما بالكش. لا، على راسي وعيني. إنما لم نضيع شيئا، وحتى فالتحليل الذي ليس دعاية. أنا قمت يعني هذا الجزء كله تحليل ل 1900 يعني منذ جنب 1942 إلى مارس 56، وأظن بأن جزء كبير يعني حذفته، يعني تحليل بعض النصوص أو تحليل بعض القضايا. مثلا أعطيك فقط فكرة. أولا سعيت إلى تحديد بنية الخطاب من خلال كل الأشكال التي ظهرت، يعني من الميثاق إلى المذكرة إلى العريضة إلى البيان المنشور إلى النداء إلى التوجيه إلى الإنذار إلى الرسالة إلى خطة الأعمال إلى المقال التحليلي إلى الكتاب المفتوح الذي كان يكتبه سواء لطفي الناصري إلى المقيم أو أي شخص يريد أن يعني يصفي حسابا مع غيره. ثم تحدث عن المتحدث الاستقلالي المغربي. هنا تحديد الاستقلال، ما هو الاستقلال؟ التسمية الذاتية التي يطلقها على نفسه، كيف يسمي نفسه وكيف يسميه الآخرون. يعني واحد استعمال الخطاب الاستقلالي المغربي لضمائر الإشارة إلى ذاته عندما يتكلم. ثم تحدث عن المتحدث إليه مع من يتكلم، يعني نوع من الجهاز يتكلم معه ومتى لا يتكلم معه. ثم الأفعال التي مش الأفعال
الأفعال العملية أريد، أرفض، أنفي، ومتى تحدث. لا تدخل أرغب، أحب، أرجو، آمل. وهنا لما تحسبها وتصنفها تصل إلى أمور أخرى إلى آخره. ثم تحدثت عن الحجاج، واعتبرت الحجاج مهم جدا، ولكنه ليس أهم من الأفعال ما أسميته أفعال إيجاب أو التوجيه، هي إرادة والوجوب والفعل. الإرادة le pouvoir et le savoir et le vouloir et le devoir وما يترتب عنها من تكليف إلى آخره. إذن ثم تحدث عن الموضوعات التي تروج بين المتكلم والمخاطب، المتكلم الوطني الاستقلالي والمخاطب. إذا التحليلات هذا هو كان شغلي أنا في الكتابين، ولكن ربما لم أكن أيضا حتى من ناحية كذا سافوار فيفر لا أثقل على الناس، ليس طيب. قال عليه بتحليل لدوفوار أفعال الوجوب وأفعال الإرادة وأفعال غيرها وما بينها من خلافات سيكثر الكلام. طيب النقطة اللي طرح علي الأستاذ عبد الواحد، لا عبد الوهاب أعرفكم كاسم مشرف. الخطاب السياسي، لا، حددت الخطاب السياسي في شيء واحد بالنسبة لعملي أو بالنسبة لي، وهو ما يقوله ما يصدر رسميا عن مؤسسة أو ممثل مؤسسة رسمية وهي حزب من أحزاب الحركة الوطنية. يعني كتلة العمل الوطني أو أعضاء الوفد الأول الجماعة الأولى مطالب الشباب المغربي، ثم بعد ذلك كتلة العمل الوطني، ثم بعد ذلك شقاقاتها إلى الحزب الوطني لتحقيق المطالب والحركة القومية، وفي الشمال إلى حزب الوحدة المغربية وحزب الإصلاح الوطني. قلت مشكلة الحزب الشيوعي حسمنا فيها، يعني أنه هذه الهيئات لا تقبل بالحزب الشيوعي ولا تريده أن ينضم إليها، ولكن هذا ليس معناه أنه ليس وطني. إذن ما هو استقلالي هو ما يصدر عن هؤلاء. ليس لأي أحد الحق بأن يكون أو يعني لكي تكون استقلاليا وطنيا أو استقلاليا يجب أن تنضم وتعتبر يعني وتتبنى رسميا تجاهها. طيب هذا فيما أما مسألة أن الخطاب السياسي في كل الأشكال فهذه حددتها في السابق، قلت بأنه هذا المعنى العام، أما المعنى التقني الدقيق هو هذا الذي قلت. حتى مثلا على كل حال في مذكرات السلطان هل يتكلم عن الاستقلال أم يتكلم عن الاستقلال المتبادل أو المترابط أو الاشتراك؟ ومع ذلك اعتبرته استقلاليا منذ 1947 من المذكرات كلها التي كتبها إلى رؤساء فرنسا. إذن مسألة المخاطب هو الحامي، لأن المغرب كانت عنده السيادة في يد السلطان، وفرنسا تحمي السلطان وعائلته. إذن تحمي السيادة. فإذا المخاطب محدد. الحركة الوطنية لا تتكلم مع فرنسا مباشرة، لا يمكن لها لا سياسيا ولا حتى أخلاقيا.
إذا تتكلم مباشرة عن طريق لأنه هو المعني بالضبط. وهنا أيضا مشاكل أخرى مهمة لا نطيل. وطني وغير وطني أنا حددت لك لا هي ولا استقلالية. نقطة ربما فيها غموض هي أنه الفترة التي سميتها راهن الخطاب الوطني وتبدأ قلت لك من 1927-30 إلى حدود 1956 هذا راهن الخطاب الوطني. يعني الحاضر ينقسم إلى مرحلتين. مرحلة هي لا نحتاج للضحك، مرحلة الإصلاح الوطني داخل إطار الحماية إلى حد أنه رسالة أهل الرباط تقول فرنسا حبيبة الإسلام، يعني أن نريدها هي التي وأن فرنسا مزيانة إلا هؤلاء الناس الذين هنا يعني مسؤولون عنا. إذن هذه مرحلة الإصلاحات، مرحلة وطنية. مرحلة الاستقلال هي عندما سيذكر رسميا الاستقلال، كلمة الاستقلال. أنا قلت لك قبيلة ذكرت في خطاب الكريم الخطابي، ذكرت جريدة الريف في مقال عنوانته بالاستقلال، ظهرت هنا وهنا ولكن ليس رسميا. إذا المرحلة الاستقلالية تبدأ ليس بوثيقة 1944 وإنما بدأت بميثاق الوطني الذي عقدته حزب الوحدة المغربية برئاسة مكي الناصري والحزب الإصلاح الوطني برئاسة عبد الخالق الطريس سنة 18 جانفي 1942. ثم الوثيقة الثانية التي صدرت ربما هي من إملاء أو من صياغة حشد الأفراج السرية، لأن ما لم يتم تمريره من هنا تم تمريره من هناك، وصياغة للاستقلال من الناحية اللسانية هنا في وثيقة تطوان أقوى من وثيقة يناير 1944 وديمقراطية أكثر. أنا أسئلتك كثيرة وخطاب استقلالي خطاب إصلاحي إلى آخره. تمثل الاستقلال عند الوطنيين. مفهوم الاستقلال أنا قلت لك يعني كاين مفهوم الاستقلال بالمعنى الذي أعطاه له حزب الاستقلال، وهو فك الارتباط مع فرنسا، وكان مفهوم آخر هو الاستقلال المترابط، يعني l'interdépendance وهذه كانت هذه الكلمة بقيت إلى حدود تصريح لا سيل سانكلود في هذه القضية وهي l'interdépendance. إذن وكاين هناك جانب آخر لا أعرف لماذا لم أسباب اجتماعية وأسباب سياسية وأسباب تاريخية لم تجعل الفكرة الأخرى وهي التي نادى بها ابن حسن الولاني، وربما حتى الشيوعيون كانوا يقولون بها بشكل من الأشكال، وبعض الاشتراك الديني قلق بعض النوادي السياسية كانت تقول بنفس الشيء، ولكنه لم يشيع بسبب ماذا؟ بسبب ما قاله بعض الإخوان، وهو الكتلة التي تكلمت عنها في الأخير، وهي أن حزب الاستقلال أصبحت له كتلة جماهيرية قوية. يعني ربما من الأسباب. طيب إذن قلنا الأستاذ عبد الوهاب معلمي، إذن أنا المسألة قلت
كان يجب تخفيف التحليل اللساني قمنا به، هذا هل هو خطاب سياسي؟ قلت أنا قبل أيضا الخطاب السياسي بالنسبة لي كاين مفهومان. مفهوم الخطاب السياسي هو كل خطاب تطرح فيه قضايا سياسية، قد يكون ثقافيا، قد يكون أدبيا، قد يكون حتى قصيدة شعرية إلى آخره. لكن بالنسبة لي أنا، بالنسبة للرأي الذي أنطلق منه هو كالتالي: الخطاب السياسي هو الذي تنتجه المؤسسات التي ذكرتها في البداية. الفاعلون السياسيون وهم غالبا وهم جميعا ينتمون إلى مؤسسات رسمية، إلى أحزاب أو تحالفات حزبية. لا يمكن لأي كان في المجتمع الديمقراطي أن يخرج عن هذا. ما يقول الرأي العام، ما يبلوره الرأي العام من خلال السونداج، من خلال استطلاعات الرأي، هو الصحفيون، السلطة الرابعة. إذن ما يقع داخل هذا تداخل العوامل الثلاث هو السياسي. ما عدا ذلك هو مما أردت، يعني كلنا نتكلم السياسة، وإلا أصبحنا كلنا نتكلم. يعني المواطن سياسي، ولكن متى يكون مشاركا سياسيا أساسا؟ متى تكون مشاركته فعلية وسياسية؟ إذا ما يدخل هذه المؤسسات التي نتحدث عنها، وطبعا الدولة. إذن أنا بالنسبة لي هذا هو انسحاب محمد بن حسن الوزاني فعلا، هذه أو خروجه بالنسبة لي أنا منها إلى حدود، إلى حتى بعد الاستقلال، عندما يعلن حزب الشورى والاستقلال في بيان خاص بأن المغرب حضر استقلال. أنا بالنسبة لي وحتى إذا أردتم في السجل من حيث السجل السياسي إلى حد مشاركته في إنشاء الحركة الشعبية. إذن حتى لهذا هناك بالنسبة هناك شيء ثابت، وهو عدم السقوط في الحزب الواحد الذي قد يسيطر على المغرب وقد يؤدي إلى ما لا يصلح. وإلا كانت هناك محاولات أنتم تعرفونها تاريخيا، محاولات الحاج الفناني، محاولات مدعومة من جهات أخرى من القصر ومن غيرها، ولكنه لم يدب أو لم يندمج، جاء على جبهة قومية، جبهة وطنية إلى آخره. ولكن أنا أظن أنه هذا هو السبب، ثم أنه تصور كاع التصور ديال الجماعة أو ديال الحزب، يعني تصور مغاير للتصور الآخر. على النقيض، واحد يقدم استقلال ويترك الديمقراطية يرجئها وها النتيجة، والآخر الذي يقول لك يعني الديمقراطية والاستقلال في خط واحد وفي فقرة واحدة ومعا. هذا إذا دائما بالنسبة لي هذا التفكيك والتحليل قلت الذي يريده، عفوا إذا لم أقم به، لأنه رأيت مجموعة الشباب وكذا، فقلت ربما من يتابعون. هل كان محمد بن يوسف وطنيا؟ طيب هذا كلام يقال، ولكن نحن أنا أقول يعني الفكرة، وهي أنه هذه المسألة طرحت من المغرب الذي لا يكون وطنيا، إلا أنه دخل بقوة
مع وثيقة مع 11 يناير. يعني كان وراءها، كان يساندها وبقي متشبتا في ذلك، وحتى في مذكرته يعني ورغم ما عاناه 1947 48 49 حتى 52 وما بعد، فبقي ملتزما بالوطنية التي أو حب الاستقلال الذي أمل المغرب. كان مرنا ولكنه مع ذلك لم يتنازل. قلت أخ سألني عن الوثائق. وثيقة تطوان 1943 مهمة جدا، طويلة ومفيدة جدا، ثم وثيقة حزب استقلال 1944 ووثيقة حزب الشورى والاستقلال، الحركة القومية حينئذ قبل أن تتحول إلى حزب الشورى والاستقلال. سؤال: إذا كان يطالب محمد بن حسن الوزاني، إذا كان يطالب بالإصلاحات، كيف كان سيتعامل مع الاستعمار؟ استقلال هذه الإصلاحات مرحلة، وكانت مرحلة ضرورية. أنا قلت لك يعني لا صحافة ولا مدارس ولا كذا، حتى المدارس كانت تمنع، مدارس الفصول، المدارس الحرة، مدارس حرة إذا كان يمشي. إذن هذا الخطاب الوطني لا يروج، يعني يكتب بالعربية ثم يقرأه الناس جماعة، ولكن فهمت؟ فإذا صعوبة أن نتحدث عن خطاب سياسي وعن انتقال مباشرة إلى الإصلاح في تلك الفترة. هل كان ديمقراطيا؟ هذا لا شك فيه، يعني أنا لا أتكلم عن الشخص وإنما أتكلم عن خطابه. خطابه كان ديمقراطيا، وأظنه بقي ديمقراطيا إلى آخر، يعني إلى آخر وقت. فلماذا شارك في المؤسسات؟ وربما كان يؤمن بأن السياسات عدم ترك المقاعد فارغة. ايوا اذا انا الحرب كانت يا اخي وكتعرف السياسه ماذا فهمت؟ صعيب. ما عرفت. حدود المغرب مسألة خطيرة، هذه وقفت عندها مطولا. ما هو المغرب؟ ما هو المغرب؟ ما هو المغرب؟ فرنسا تلصق لك في المدرسة التي تربت فيها النخبة معروفة، وأبحث عنها ولو إذا وجدتها، ولكن أنا عندي صورة قديمة لها. يعني هي المغرب ديال فرنسا. علال الفاسي كان عمل هي ودنون كاين هذه، ولكن كاين هذه ديال السي عبد الله العلوي، يعني ولاية الجزائر، ولاية تونس، هذه هي الحدود. وعين صالح اللي في عمق الجزائر كانت تعتبر مغربية، وهي حداها توات. فأنا لقيت ناس في فاس يقولون بأنهم هربوا من هناك لأنهم لم يقبلوا بالاستعمار وهم مغاربة. بايعوا معروف. القناة السعودية، القناة السعودية، فوالا أنا جاي. أدري والزرقان والساورة والقناطسة. طيب إلى حدود طبعا شنقيط، معروف الحكاية ديال شنقيط، موريتانيا،
كان داود سيدي بابا فارغ العميل. طيب إذا ولكن الخريطة الرسمية التي هذا عمره ما كان تبنيها رسميا بعد الاستقلال كان الاستقلال كان الخريطة الكبرى للمغرب الكبير، لكن رسميا الحكومة ولا عمره ما تبناه. إذا أنا المسألة هي مع الاستقلال الفاسي أرسل رسالة إلى الشريفة الاستقلالية تسمى الألوكة. 56 هذه الألوكة هي التي بين فيها أو اتضح فيها أن الرجل على خلاف مع الجماعة التي كانت تسير الحزب. هنا يعني تسير الحزب ومعروف هذا، ولكن الخطاب لعل الفاسي كان شيئا هو مسير الحزب. الحزب كان هو الحاشم البلافريج ومكتبه الذي كان فيه الدين البركاو عبد الرحيم بولبيد طيب إذا ظهر الخطاب الاشتراكي أو الانتهازية التي تحدث عنها الأستاذ الكريم تأتي احتممت بهذا الجانب، ولكن يعني متى ظهر جانب اجتماعي، لأنه أنا بالنسبة لي أمام برجوازية لا في الحركة ولا هذه برجوازية، وهؤلاء كان ممكن يكونوا هم الدولة، فإذا بهم يعني يصيرون معارضين، ومنهم من له رجل هنا ورجل هنا. طيب فكيف يمكن رأس المال أو رأس المال المغربي يتحول إلى الدفاع عن العمال أو الدفاع عن الطبقات؟ هذه مسألة كلها مسألة مركنتيلية تخص شكون من الذي سيسيطر على النقابة، هل الحزب الشيوعي أم حزب الاستقلال؟ فإذا لكي يسيطروا على النقابة سيدخلون باسم النزعة الوطنية. تعرفون الحكاية، قام الشيوعيون وقال لهم نحن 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 نحن، فقام استقلاليون هنا في البورصة قال له من مع هذا ولا واحد، من معنا نحن. كانت القاعة كله مع الاستقلالي والشيوعيون جميعا. إذن مسألة، لكن هذا الخطاب لم يظهر بالنسبة لي رسميا إلا في بيان روما. الجانب الاجتماعي لم يذكر رسميا في خطاب حزب الاستقلال المقدم سواء إلى السلطات إلى المغرب أو إلا في البيان ديال روما. فكانت هناك فكرة تتحدث عن هذا الجانب الاجتماعي أو الجانب فيه الرائحة الاشتراكية. إذن مسألة كما قلت الانتهازية مشروعة في السياسة يعني. إذن لم يكن لا وأنتم يعني لم يكن لا شيوعيا ولا أي شيء، لم يكن حتى أنا بالنسبة لي يعني حتى الديمقراطية فيها حدود منه، يعني أنه كان ممكن إنجاح المسلسل الديمقراطي منذ 1967 61 كان ممكن لو أنه حزب الاستقلال دخل بكل تكليف.
وكان قواعده ديمقراطية حقا. هذا ليس نكاية وليس انتقادا، وإنما فقط ملاحظة، لأن الجماهير كانت تتبعه. وهنا في مشكل، هل الآخرون أيضا كانوا ديمقراطيين؟ وشكرا لكم وشكرا لكم على صبركم ولقاؤنا في الشهر المقبل إن شاء الله.